كل قضية بنطرحها نحن هيدي القضية بنوعد منحكي جالس الليلة من هلا بتصير قضيتنا. لينتهي هذا الموسم رح يكون شغلنا شاغل. ولا مرة سكتنا، لا نحن ناطرين نواب ووزراء ولا هن رح ينطروا نواب ووزراء، ولا رح نسكت. صارت هالقد دموع الناس رخيصة بهيدا البلد. الإنسان يلي فيه ما له قيمة. بحكي جالس الإنسان أولاً، وما بقى رح أدعي أي مسؤول يساعد أو يعمل واجباته لأنه الأمل مفقود منهم. قرفنا وتعبت نفسيتنا، والناس تمسحت بطلت تحس قد ما عم نسمع أخبار كل جمعة عن وفيات نتيجة السلاح.